دكتور food جايب لك نيوتيلا كيس طحين، شو قادر تعمل لي فيهم؟ نيوتيلا وكيس طحين ما راح خبرك، بس شوف النتيجة يلا. ونشكها هاو. لا مش هيك بتاكل، خليني ارجع.